نهائي كاس العالم اليوم بتحسوا reunion لجماعة برشلونة. الكبير عم بيلعب ضد الأولاد، الفرق بيناتهم 19 سنة، وكل واحد منهم بفريق. الكبير بفريق مع الأرجنتين، والولاد في minimum شي 4 أولاد مع إسبانيا، كلهم ربيوا بأكاديمية برشلونة. ميسي قاعد 21 سنة ببرشلونة، برشلونة عجنته، برشلونة برشته، برشلونة وفل بطريقة مش حلوة أبدا من برشلونة. مشجعي برشلونة بفترة كانوا كلهم أجواء كس أخت العالم، كيف ميسي بفل؟ أكيد رح يرجع اليوم، ميسي رح يرجع بال final dance تبعوله، بس مع الأرجنتين عم بيلعب ضد إسبانيا. ممكن يربح الكبير، ممكن يربحوا الأولاد، مش مهم. بالنسبة لبرشلونة هيدي كلها family reunion، handing over، جيل عم بيسلم جيل. وما تصدق انه في حدا بياخد محل حدا، كل حدا بياخد محله. السنة كان الكل مفكر انه ميسي مع امبابي عن جديد، طلع في جيل اجد من امبابي بده يستلم. في جيل برشلونة، يامال كان عمره 5 سنين لما ميسي اخذ اول Ballon d'Or بحياته. في عالم عم بيقولوا يامال بده ياخد محله، بس ما تصدق، ما حدا بياخد محل حدا، كل حدا بياخد محله. انبسطوا بال game بعد شوي. يلا okay، يلا bye.